السلام عليكم المشاهدين. المغرب تاعنا لاباس صغار، نتمنى بخير، كلشي مزيان. ايوا الحمد لله. مشينا التنام داك يغدا نسوجد الفطور انفصام. المهم سامحة اريد نشارك زعما ديالنا يتزيد ولا لحقاش التبحير تكرفس شوي نعم. اريد ان نشارك وتحه. المهم داك يد تقاغ الحليب بس تقاغ حب رشاش شوية البسباس. هذا سي الحليب ان شاء الله. حنا تبي تلقى الحليب نفيسة. نخلط شوية وانا الدجاج ديالي صافي نسكزت بدات نسمع القرد ديالي صافي. لا تي غاس تليتي بلديه تحريرتنا الشيشة. نخلط شوية. المهم تحريرت الشيشة ديك الحلبة نحط برشاش تام الزعتر الزيت تبلديت. ايوا تسولي تاسيغ عشان تيني سكاسي ديك تيني اللوز الزنجلان عسير السمن الحار والزيت البلدية. تتسرغ غير نحمس الزيت تبلديت صافي. تخيل نفضرنا النفيسة. المهم تسامحنا تنشرق وقرنا الكتكوتة بدات على تستبدل مومنت. هذا دازنا الفطر ان شاء الله. تهاتي ما خصها تتسرع حقاش النوايا هذا تتسرع غير شوي صافي. فيها السديته المهم مشينا تنام داك كيس واش داس الفطور يحضر غاس تحريرت هادو غادا ستيت فيها ما حد سلطرها تشنيت ما حد سلطرها دازت الصرا. صباح الخير وصباح النور عليكم المتابعين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد مع الكتكوته ديالي. راه محيحه غادي تاكلات ولكن مازال محيحه. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وانتم والاهل ديالكم. كتغوت ما بقيت عارفه، خلاتنيش كاع نهضر، بدلت ليها رضعتها والو محيحه عليا. مالكي كتقولي لهم راني كاينه، راه عارفين بلي كاينه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفطور ديال النفيسة، وسمحوا لي ما شاركتش معكم من الاول حيتاش راني عيانه ومع الولادة المبكرة اختكم مازال ما مستعدة نولد، راه ولدت بكري يعني شحال من حاجة كاع ما وجدتهاش. صافي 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 صافي. ايوا دابا عاد حسيت براسي شوية مزيان، عاد وليت كنجلس شوية. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفطور ديال النفيسة. سمحوا لي ما شاركتش معكم كلشي من الاول حيتاش راني عيانه ومع الولادة المبكرة راه اختكم مازال ما مستعدة، شحال من حاجة كاع مازال ما وجدتها، وجات الكتكوته زربانه ولكن ماشي مشكل. المهم تفكينا على خير الحمد لله. الله يرزق كل واحد الذرية الصالحة، اللي عنده الله يصلحهم ليه واللي ما عندوش الله يجيب ليه حقه يا ربي. كما قلت لكم ما شاركتش معكم شحال من حاجة، ما شاركتش معكم الحنة ديالي ديال النفاس، راه وليت كي الامانة غير مرت خويا اللي كتقعدني. ما قديت لا نجلس لا والو، بزاف باش كنجلس ناكل شي حاجة غير بزاف ونعاود نتكا. فاش حنات ليا راني كي الامانة مكسله وهي كتحني ليا. تنعاود نشاركو معكم ان شاء الله حيتاش غادي نعاودو حتى المرة اخرى نشاركو معكم ان شاء الله. ودابا الكتكوته راه محيحه، غادي نعطيها لمرت خويا تشدها باش نفطر. نشارك معكم story ديال النفاس ديال النفيسة. غير قبلوا على هاد الفيديو، يعني كندخل ونخرج في الهضرة مع هاد الكتكوته برصطاتني. صافي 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 صافي. رضعتك. اش بغيتي؟ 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 صافي صافي. الفطور ديال النفيسة كما كتشوفوا هنايا، عندي البلبولات الشعير مع حب رشاد والحلبه والزعتر، وعندي هنايا بيض، البيض البلدي، وهنا التمر. التمر كنت غنشاركها معكم ولكن ولدت قبل ما زعما مازال ما استعديت. تا جات مرت خويا عاد وجدتها. يعني كنحيدو لها العلف وكنفوروها ولا كنطيبوها شوية هكا في الزيت، يعني واحد شوية ترطاب. كنديروا لها ازير وحب رشاد، اودي الزنجلان ماشي حب رشاد، الزنجلان وشوية اللوز وشوية السمن، صافي. كاين اللي كيدير حتى الزيت بلديه. المهم كل واحد شنو، كاين اللي كيفورها، كاين اللي كيطيبها شوية في الزيت. المهم شحال يعني جوج طرق اللي كاينين. وهنايا خلص الحليب، ما هو الحليب بحب رشاد والبسباس، حيت زوين زوين كيدير الحليب وكيحيد حتى الزبير. وهنا خلاص الكمون الملحة ديال البيض كما كتشوفوا معايا. المهم قبلوا على اختكم، شاركت معكم فطوري. الخبز ما تناكلوش دابا حتى لواحد شوية عاد كندير عاود ال goûter كناكل الخبز. المهم هادشي باش كنفطر، حتى من بعد عاد كناكل الخبز. نخوي الحليب، بسم الله. واخا ما كنشربش الحليب ولكن دابا كنشربو بزاف، وحتى ملي فيه حب رشاد وسميتو والبسباس ولا النافع، كل واحد شنو كيقول ليه، كيحيد ليه داك، كيهرس داك اللوغو ديال الحليب. هذه كاع ما بغاتش تحل ليا. المهم صافي راه حركته. دابا غادي نفطر، نخليكم بالصحة فطوركم وشكرا لكم بزاف. ما تنساوش اختكم les likes ديالكم وال partage ومشاهدة كاملة بطبيعة الحال اللي جات على خاطركم. يلا خليتكم على خير، نفطر باش نرد عاود بنتي. راه غير مع مرت خويا شدتها ليا حيت محيحه، واخا رضعتها بدلت ليها ولكن محيحه عليا. نفطر باش نعاود نرضعها ان شاء الله. يلا خليتكم على خير اخوتي خواتاتي، الى فيديو قادم ان شاء الله، وبسلامه عليكم، وقبلوا على اختكم باللي كاين.